اخوان ديالي كتعاودوا بخير مزيانين، كلشي مزيان. كيف دوزتوا العيد؟ كنت زرعت هاد البطاطا هادي في 15 في رمضان، كنت لحتكم واحد الفيديو تفاعلتوا معايا بزاف، وكنت وعدتكم وقلتكم اللي توجد البطاطا ونكون عنقلعها غنشارك معكم الفيديو. وهنا الاخوان جهزت البهيمة ولبست البولينات ديالي وال parabole في راسي، الشاشيه الاخوان، السطال في يدي وشابر الطريق. اشوفوا كيفاش جيت خوكم بحال شي فلاح ناضي. كان خوت راكم عزازين والله، على داكشي باش كنعدل لكم هاد ال vidéos المزيونين، كنشارك معكم اي حاجة. خليونا قلب الفيديو، شي commentaire مزيون، وبارطاجيو الفيديو. مع وصلت الخوت البلاصة اللي عندي فيها البطاطا، اول حاجة غنبدا بها هي غنفسخ هاد القنبه هادي، وهادي بها باش غنربط بهيمة ديالي. هاد العام الاخوان كلشي غالي، مع الشتا تعطلت ما طاحتش، جاو الامراض بزاف، والبطاطا عملت هاد العام هي شوية واحد بركة الله، حيت الامراض بزاف جاو للفلاحه هاد العام. هنا ربطت البهيمة الخوت سرعة على بيد من ما نقلع البطاطا ديالي، حيت فوق منا غنهزها ان شاء الله بحول الله. هنايا الخوت كنفط هاد الشكاير هادو من الطحين، حيت جبتهم من الدار معايا، فيهم غنعمل بطاطا ان شاء الله. وهنايا الخوت كما كتشوفوا سبحان الله، كتكون بطاطا خضراء من بعد كترجع يابسة. وحاولوا الاخوان تتبعوا هاد الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت غيعجبكم بزاف. علاش؟ لان جا في الطبيعة ربيعة، انا كتعرفوني دائما كنجيبكم الطبيعة تبارك الله عليكم. هنا الخوت كنضرب عيب شوية بالفاس، علاش؟ لان باش ما نضربش ديك البطاطا. شوفوا تبارك الله يا عتبان تما، كتبوا في ال commentaire اللهم صل عليك يا رسول الله. عرفتوا الخوت، نصيحة الناس البوادي يعدلوا الفلاحة بحال هيدا ولو هي قليله. انا والله ما في النوايا ديالي غنعدل شي بطاطا، عدلتها بالضحكه الاخوان، بارطاجيت معكم ديك الفيديو. شوف سبحان الله الرزاق جابت هذا العام تبارك الله. قال لكم مع الفيديو باش تشوفوا النتيجة يعني ديال البطاطا اللي عملت كاملة في هذا الفيديو هذا. هنايا الخوت كنت كنضرب غير بشوية باش ما نحاولش نضربها، حيت لا ضربت الخوت راه كتعفن كاملة، تكون في الدار مثلا عندك منزله وتعفن كاملة. قال لك واحد المثل، اللهم العمش ولا العميه، حارب بيطاله صاحبي، ما تبقاش جالس، اللهم هاد شويج البطاطا ولا تبقى جالس ناعس. شوفوا الخير تبارك الله، يعني 15 كيلو عدلت الاخوان، عطاتني قول 35 كيلو يعني. وهاد العام جا المرض في هاد البطاطا هادي، اما كون كان زعما ما جاش المرض كانت عتجي كثار تبارك الله، وكنت عند الخير والبركة. واحد الشمس صبحت الخوت 40 درجه، عرفتوا راه مشيت بكري. وانا الاخوان كنت جمعت البطاطا ديالي شكاير وغنمشي بهيمة باش نعملها فوق منا ومشي في حالي. بلاتي بلاتي، عرفتوا شنو تفكرت المتتبعين ديالي بزاف كيجيو عندي المحل كيسولوني على البطاطا واش وجدت. ها هي وجدات، هاي هاي على الفلاح، جمعتي الفلاحة وقت كتضحك ياك. اجي اجي صاحبي قسم مع الناس. والله العظيم الخوت الا راكم عزازين بزاف وتستاهلوا كل خير. ضربوا على الطبيعة المزيونه وراه طنجه فين الشو. اذا بغيتي الخاوه ديال الطبيعة والهنا وراحة البال، قصد هاد البلايص هادو ودي معاك الطاجين والكومبرا ديالك، كتعرف النهور دوزو محومق هنايا. العنب ها هو فين هو، ملي عيوجد انا غنمشي نتما عاوتاني شي فيديو يا خو. ودابا الاخوان غنجربوا الركبة فوق البهيمة، واجي بحال. الطبيعة يا ربيعة زيد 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 زيد. واذا كملتي الفيديو تن هنا، سير الله يسهل عليك الامور والله يفتح عليك ابواب الخير والله يسهل على الجميع الاخوان. وراكم عزازين، خليو لنا شي commentaire مزيون.